اليوم من قلب كازا، حنا في ال marché central، جينا نشوفوا اجواء وتحضيرات رمضان مع التجار. خليكم معنا. رمضان مبارك سعيد كريم. وجدنا شوية ديال السلو، شوية شباكيه، شوية ديال البريوات. داري دوجت ثلاثة، هي شباكيه، سلو، شت سليلو، وجدت شباكيه، واي حاجة كنبغيو ناكلوها كنوجدوها نهار بنهارو. ما كانوا العيالات كل بنادم مات، ما يقدرش يقول لا، هي كل عصا. حنايا وجدنا البريوات وصيفطناهم للدار البارح، المراة صوبات سلو وانا صوبت لها البريوات. Everything about it was beautiful, the natural environment, the people, the clothes that people were wearing, the architecture, the sunlight. We're just having so much fun so far. احنا مغاربة عندنا واحد الحاجة زوينة، خصنا نتعارضوا بعضياتنا. هي بحكم الواحد كيخرج للعمل والمشاغل وداك الشيء، ما بقاش كيعرض على الناس على خاطره، ماشي حيت ما بغيناش، الوقت هكا. ما كرهتش انا جيراني كلهم يدقوا عليا ويفطروا معايا ومرحبا بهم. تنطيب الحوت emporter، تنخرجوا للناس، تيجيو عندي clients، عندي clients بالتليفون، كاين اللي كيبغي emporter. جد ال clients ديالي كنحط les quiches، البغرير، باش يكونوا الكليانات ديالي اللي موظفات وداكشي خدامين، كنسهل عليهم انا المأموريه وكيديو شي حاجة نقيقيه. انا دائما كندير الثمن مناسب، وفي رمضان كنزيد ننزل الثمن باش كلشي ياكل، اللي عنده واللي ما عندوش. تقريبا بحال اللي قلتي زادوا مقدار 20 درهم، بحال اللوز كان 60 درهم، دابا عاد 80 درهم، غا داك العادي. الجنجلان كان 40 درهم عاد 60 درهم، كلشي تزاد. المواطن انا ما استطعتش نشري هذا الحوت هذا، كذب عليك، حنا كتجار قهرنا الثمن ولا اللي غادي ياكل الثمن، الله يصوب، باقي رمضان كاع ما دخل، الله يصوب. ولكن الحمد لله كنتقاتلوا مع الوقت، مع الزمان، تيحن الله. وراه ربي اللي تيعطي، ما تيعطيش العبد. المغاربة الله يثبتهم وما يديوهاش في الخرافات. المغاربة كنقول لكم مبروك رمضان بالصحة والسلامة، والله يدخلها عليهم بالصحة والرزق والتيسير، واللي كاينه مرحبا ناكلوها، اللي ما كايناش نغمضوا عويناتنا. رمضان مبارك سعيد ويدخل عليكم باش ما تمنيتوا الاخوان جميع المسلمين والمسلمات في اي مكان. سنة سعيدة ومبروك سيدنا رمضان على المغاربة وعلى محمد السادس وعلى وليداته وعلى الاميران وعلى كل شيء، وعلى مولاي رشيد وعلى ولده. رمضان مبارك سعيد. هذا المنبر حتى الا كنت معدي على شي واحد يسمح ليا، ولا كان معدي عليا انا مسامح ليه. يديمها علينا الصحة والعافية ان شاء الله. رمضان مبارك سعيد وكل عام وبخير. بارك عواشركم. مبارك سعيد. إلا عجبك ال contenu ديالنا وبغيتي تشوف فيديوهات كتر، ما عليك غير دير abonner.